الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا وسع كرسيه السماوات والأرض يحيطهما وهو العلي العظيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله إن الله غفور رحيم حسب أن لا إله إلا الله توكلت عليه رب العرش العظيم سبحان الله وبحمدك سبحان الله العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم أجرني من النار اللهم سيبا نفيا اللهم باسمك وآمنت وأحيا من الله وإنا إليك راجعون اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم إنك عافو تحب العفو فاعف عني اللهم إني أسألك الجنة وبك من النار اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار جهنم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا